نعم، اول زيارة وان شاء الله مش الاخيره. ان شاء الله. من نزلت من بغداد لحد الان بس شميت هوا بغداد. باكر اريد اشوفك تقول لي شنو انطباعك. والله انا هلا هون عم شم ريحه كثير حلوة على سيره هوا بغداد، ريحه بغداد. بعتقد في ريحه عطور كثير حلوة. طيب. وقلوبكم واستقبالكم والجو الحلو والطاقة الحلوة هون، يقبرني ربكم. اهلا وسهلا. باكر الافتتاح الرسمي لوكالة half مليون، متحمس؟ جدا، اول شيء لاني عم زور بغداد لاول مره، ثاني شيء لهذا الافتتاح الحلو ولهالوجوه الحلوه. حلو. يقبرني ربكم. جمهورك هواي بالعراق راح يسمعك تغني عراقي، واكثر المطربين العراقيين تغني لهم او تسمع لهم. انا صراحة يعني شوي قديم وبحب رحمه رياض كثير. زين. أول شيء. بحب الياس خضر جدا طبعا، العظيم الياس خضر. حلو. Sorry، اعذرني ذاكرتي هلا لانه على السفر. سعدون الجابر طبعا، شوي بحب الطرب العراقي الاصيل. والجميع يعني. باكر تغني باكر عراقي؟ يلا خلينا هلا يلا. نوصل الفرقة ونجهزوا بعيوننا. يلا نورتنا، اهلا وسهلا، حبيبي نورتنا، اهلا وسهلا.